كنت شامة ريحة شياط في جلدي. هي تقول لك دكتوره ما تقولهاش لا. بعد فتره معينه هتبقى اكسبيرينس انف ان انت تفهمي زي الدكتور. اشتري كده. انتي دارسة ايه؟ أنا مش طبيبة. لا، دورات التجميل متاحة للأطباء بس. مساء الخير. ما شاء الله، يعني حاجات لو انتوا عايزين بقى كنصيحة البداية خالص، انتوا ما عندكوش اي خبره بمسك ابره؟ لا. ماشي. اهلا يا دكتور. احنا بقى نتعلم ان احنا نعمل الحاجه اللي ما تعملش مشكله تودي السنين. بعد فتره معينه هتبقى اكسبيرينس انف ان انت تفهمي زي الدكتور. اشتري. حضرتك تنصح إن أنا أعرف نفسي إزاي للبيشنت؟ اخصائيه تجميل. انت تيجي لابسه البلطو مش عارف ايه الكلام ده كله. هي تقول لك دكتوره ما تقولهاش لا. بدل ما نشتري أجهزة نجيب أجر الجهاز بتاعه. بصي النهارده إن شاء الله يا دكتور في جاي لي 4 حالات، يهمني أوي أنا ما يحسوش إن أنتوا مش يعني مش أطباء أو مش. السلسلة ممكن يموت؟ So whenever we use fill or Botox, there are always some risk, and especially with allergic reaction could lead that. Yes, it can. موسوس انفكشن. ده السلم. Okay. By injecting it into the plastic, you're going to bend the needle, and secondly, you're going to blunt the needle as well, which will mean that it's actually quite painful to inject into the patient. أناشد المواطنين لو يعرفوا طبيب عمل كده أو مركز بيعمل كده يجي لنا وإحنا هنحقق مع الطبيب.